السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم كالعادة للإجابة عن أسئلة الإخوة والأخوات المتتبعين الأوفياء للقناة. وبالنسبة للإخوة الذين لم أدرج أسئلتهم في برنامج اليوم، أعدكم إن شاء الله بأنني سوف أدرج أسئلتكم في البرنامج المقبل، متمنيا للجميع التوفيق والنجاح والسداد في حياتكم. وقبل البدء في البرنامج لا بأس أن أشكركم جزيل الشكر على وفائكم وصدقكم واحترامكم وعلى تفاعلكم معي ومع القناة، متمنيا أن أكون دائما عند حسن ظنكم جميعا، وبالتوفيق للجميع. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. أبدأ بالسؤال الأول من طرف الأخت نزهة باكوري، تقول: السلام عليكم أستاذ جلال. وعليكم السلام. أريد أن أسألك، زوجي دفع لنا لم الشمل في 2022 في شهر 10. أنا والبنت حامل للجرين كارت، الجنسية مغربية. دفع لنا عن طريق محاسب يشتغل عمل جيد، يدفع الضرائب، مكتري شقة أو بيت في ولاية فيرجينيا. سؤالي ابنتي، إذا قام زوجي يعني بتكليف محامي، هل ممكن أن يسرع الإجراءات؟ وكم الوقت التي تتم فيه معالجة ودراسة الملف في المرحلة الأولى لدى مركز الهجرة والمواطنة USS؟ مع العلم مرت 11 سنة كاملة، أي في أواخر شهر 12 بدأت معالجة ودراسة الملف ولم نتوصل بشيء لحد الآن. كم تستغرق المعالجة المتعلقة بالملف إلى أن نصل إلى التوصل بالموافقة؟ ثم كم تستغرق معالجة ودراسة الحالة إلى أن تنتقل إلى المرحلة الثانية لدى National Visa Center NVC؟ وشكرا أخي جلال. العفو الأخت نزهة باكوري. إذا الأخت هي جنسية مغربية، مقدم لها من طرف الزوج أكيد كما تفضلت لديه الجرين كارت، مقدم من ولاية فيرجينيا الولايات المتحدة الأمريكية. أكيد ينتظرون يعني دراسة ومعالجة الملف المتعلق بالبنت. إن شاء الله خير، نتمنى مسار موفق. الأخت نزهة، لا داعي للقلق. بالنسبة للنقاط التي تفضلت بها، قد تم تقديم الطلب في سنة 2022 في شهر 10. بالنسبة للزوج، أكيد يقوم بدفع ضرائب إلى الحكومة الأمريكية، مكتري شقة أو بيت، ليس هناك من مشكل، يشتغل جيدا. بالنسبة للزوج، هو الذي قدم بدون الاستعانة بمحامي هجرة. إذا نؤكد، إذا أردنا أن نحسب المدة التي قدمتم فيها طلب لم الشمل من طرف الزوج، فهنا المدة قد وصلت إلى سنتان. نحسب من سنة 2023 و2024 ونحن الآن في 2025. بالنسبة للملف تأخر بعض الشيء، وننصح بتكليف محامي هجرة على الفور لأنه هناك تأخير. وبالنسبة للمرحلة المبدئية لا تستغرق وقتا طويلا، هذا للتأكيد. دراسة ومعالجة جميع الملفات المتعلقة بلم الشمل إلى الولايات المتحدة، المرحلة الأولى لا تأخذ وقتا طويلا كالمرحلة الثانية، هذا للتأكيد. هنا الأخت نزهة باكوري، لازم أن تشتغلوا على الإجراء الذي وضحته لك، ليس هناك من مشكل. الزوج يقوم أكيد باستعانة بمحامي هجرة يوضح له بأنه قدم الملف بتاريخ كذا، ولحد الآن لا زلتم لم تتوصلوا بالموافقة المبدئية. أكيد المحامي يعرف من أين يدخل ومن أين يخرج، يعرف مكامن الخطأ، وإن شاء الله أموركم تمام، ليس هناك من مشكل الأخت نزهة. لأن لم الشمل أكيد الأزواج والأبناء سواء فوق أو تحت من 21 سنة الغير المتزوجين تعطى لهم دائما الأولوية في لم شمل عائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية، هذا للتأكيد. ولا داعي للقلق، إن شاء الله أموركم سوف تمر مرور الكرام، فقط عليكم أن تشتغلوا على هذا الإجراء الذي وضحته لكم. ولا بأس أن يشتغل يعني الزوج قبل يعني الاستعانة بمحامي بالتواصل مع مركز الهجرة والمواطنة. أكيد
يشرح لهم بأنه قدم يعني الملف بتاريخ كذا، ولا زال أو لا زلتم لم تتوصلوا بالموافقة المبدئية. في حالة أنه الإجابة أتتكم ووضحوا لكم مكان من الخطأ، ممكن الأمور تمام. ولكن نؤكد ونؤكد بالنسبة للمحامي هجرة، لا يقوم بتسريع الملف، بل يقوم بالاشتغال على بعض الأشياء ممكن أنها سوف نجدها ما وراء الستار لا تتضح لكم. هذا سوف يسهل عليكم بعض الأشياء التي فيها تساؤلات وفيها قلق وحيرة فيما يتعلق بلم شملكم إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذا أجبتك الأخت نزهة باكوري، وفي حالة أنه لديك مستجدات فلا بأس أن تباشريها معنا عبر القناة، وإن شاء الله سوف تجدي بأنني سوف أهتم بسؤالك من جديد وأجيبك، وبالتوفيق ومرحبا بك. التساؤل يطرح عن موعد التسجيل متى. إذا بالنسبة للأخ أو الأخت لديهم تساؤل عن متى التسجيل في القرعة العشوائية الأمريكية. إذا بالنسبة للتسجيل في القرعة الأمريكية لسنة 2027 لا زال لم يعلن بعد من طرف وزارة الخارجية الأمريكية، وسبق لي أن وضحت هذا عبر القناة. وضحنا أسباب تأخر يعني الإعلان عن التسجيل في القرعة العشوائية الأمريكية. ممكن أن تقوموا بالعودة إلى هذا البرنامج وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر. وإن شاء الله أعيد الإخوة والأخوات الذين ينتظروا المستجدات المتعلقة بالتسجيل في القرعة الأمريكية بأنني سوف أقوم يعني بإدراج برامج تتعلق بمستجدات ديفي 27، وأتمنى أن تكونوا في الموعد وبالتوفيق. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف أخت زكية، تقول: السلام عليكم. وعليكم السلام. أنا والزوج دافعنا لبنتي مدة ما تقرب سنة ولم نتوصل بالرد. إذا هنا لازم الانتظار. لا زالت دراسة ومعالجة الملف في المرحلة المبدئية، عليكم بالانتظار. لدي سؤال لك: هل أنت هي المقدمة الرئيسية أم أن الزوج هو المقدم الرئيسي لكم؟ هذا لازم توضيحه. الولاية التي تم فيها التقديم، اسم الولاية، وكذلك هل أنتم مكلفو محامي للسهر على الملف بنعم أم لا؟ لازم الإجابة على هذا السؤال. وكذلك جنسيتكم لازم أن توضحوا هذا، وإن شاء الله سوف أجيبكم في البرنامج المقبل وبالتوفيق. أنتقل إلى السؤال الآخر من طرف الأخ سونسونكر، يقول: السلام عليك يا أخي. وعليكم السلام. هل ممكن أن توضح لي الأسئلة التي يسأل القنصل الخاصة بلم الشمل؟ ممكن أن ترسلها لي في البرنامج. أخي سونسونكر، ممكن أن تقوم بالعودة إلى برامج عبر القناة، وضحت فيه كل ما هو مطروح من طرفكم عن الأسئلة التي تطرح فيما يتعلق بلم الشمل العائلي. أكيد الأسئلة هي تختلف ما بين فئة وفئة من لم الشمل العائلي، ولكن نؤكد لكي يطمئن قلبك، بالنسبة للأسئلة هي في المتناول، ليس هناك من مشكل. بالمختصر المفيد: اسم الشخص الذي قدم لكم على لم الشمل، يعني عنوانه بالولايات المتحدة الأمريكية، كذلك هل هو متزوج أم غير متزوج، علاقتكم بهذا الشخص الذي قدم لكم لم الشمل. وهناك بعض النقاط المهمة أو الأسئلة المهمة التي ممكن أن تجيبوا عليها، لأنه صلب الأسئلة كلها هي متعلقة بالشخص الذي قدم لكم من العائلة، سواء كانت زوجة، كان أب، كان أبناء، إخوة. هنا ليس هناك من مشكل. ممكن الإجابة بالمختصر المفيد وبأريحية بدون ارتباك، والأسئلة كما وضحنا كلها في صلب المعلومات الخاصة بكم، سواء أنت كمراد لم شملك إلى الولايات المتحدة، والشخص الذي هو بأمريكا كما وضحنا. إذن الأخ سونسونكر، أنصحك لكي تعود إلى البرامج عبر القناة، وضحت فيها جميع الأسئلة التي تطرح يوم الموعد والمقابلة والمتعلقة بلم شمل عائلي، وبالتوفيق ومرحبا بك. ننتقل للأخ عيد جمعة، يقول: مساء الورد عليكم.
الأخ، إذا لديك أيها سؤال فأرحب بسؤالك وبالتوفيق. أنتقل إلى الأخ جودا. يقول: ما هي الأمراض الممنوعة من الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية؟ سبق لنا أننا وضحنا الأمراض الممنوعة من الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية عبر برنامج في القناة. ممكن أن تقوم بالعودة إليه وسوف تستفيد أكثر وأكثر. من ضمن الأمراض هناك الأمراض يعني المعدية جنسيا، وهناك مرض السل، وهناك مرض الكوليرا، وهناك أمراض أخرى هي محسوبة على رؤوس الأصابع. هذا للتأكيد. إذا نؤكد من جديد: ممكن أن تقوم بالعودة إلى برنامج عبر القناة، وعنوان البرنامج هو الأمراض الممنوعة من الدخول إلى الولايات المتحدة، والتي تحرم حامليها من الحصول على فيزا دخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وبالتوفيق أخي. أنتقل للأخت سونيا، تقول: هل في حظوظ للأرقام الكبيرة هذه السنة؟ أكيد. بالنسبة للكاس نمبر أو أرقام فوز الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2026، إن شاء الله خير. ممكن أننا نصل للأرقام الكبيرة، وهذا سوف يتضح لنا في النشرات التي سوف تأتي مسترسلة في الأسابيع المقبلة أو في الأشهر المقبلة. هذا للتأكيد، ومرحبا بك. أنتقل إلى الأخ أشوفي، يقول: كيف أعرف أن السفارة طبعت لي الفيزا؟ إذا أخي الكريم، بالنسبة للمقابلة هي التي سوف تعطيك المؤشر هل أنت حاصل على الفيزا أم أنت يعني مرفوضة لك التأشيرة. وأكيد في حالة أن القنصل أو ضابط الهجرة قال لك بأنه يعني مبروك عليك، لقد منحت لك التأشيرة، فالتأشيرة سوف تتحصل عليها يعني عبر يعني جواز السفر الخاص بك لدى أرامكس. وهنا نؤكد بأن هناك برنامج سبق لي أنني وضحت فيه نقاط مهمة عن العمل الذي هو منوط لشركة أو مكتب أرامكس الذي لديه تنسيق محكم مع السفارة الأمريكية لأجل تسليم جوازات السفر المتعلقة بالذين أجروا المقابلة من قبل. إذن جواز السفر مع التأشيرة سوف تجده لدى أرامكس. هذا للتأكيد. وللتأكيد من جديد، عندما يقول لك القنصل أو ضابط الهجرة بأنك تحصلت على التأشيرة، فجواز السفر مع التأشيرة يتم استلامه لدى أرامكس. لهذا ننصح قبل إجراءات المتعلقة بالمقابلة بالسفارة الأمريكية لازم أنكم تقومون بالتسجيل لدى أرامكس. وسبق لي أنني وضحت كيفية التسجيل في أرامكس. نعم، سابقا كانت الإجراءات المتعلقة بالحصول على الفيزا تتم داخل السفارة أو القنصلية الأمريكية، أي أنه المعني بالمقابلة يتسلم جواز السفر مع التأشيرة لدى السفارة أو القنصلية الأمريكية في عين المكان. أما حاليا فالقانون قد تغير، كل من يتحصل على الفيزا أو أنه رفضت له التأشيرة فأكيد جواز السفر الخاص به يتسلمه لدى أرامكس. هذا للتأكيد. وبالتوفيق أخي الكريم. انتقل الأخ هشام مقبول، يقول: سلام أخي، أريد الموقع الذي نقوم بالتسجيل فيه للهجرة إلى أمريكا. أنا سائق تاكسي، إذا كان ممكن أن تساعدني وشكرا لك. إذا الأخ هشام، ممكن أن تقوم بالعودة إلى برامج عبر القناة وضحنا فيه كل ما هو مطروح من طرفك أو ما هو مطروح من طرف الإخوة الذين كذلك يريدون التقديم على القرعة العشوائية الأمريكية. إذا هذا للتأكيد. وفي حالة أنه أنت لا تعرف كيفية التقديم، ممكن أنك تستعين بمكتب متخصص في التقديم على القرعة العشوائية الأمريكية، وسوف يساعدك هذا المكتب، ليس هناك من مشكل. أو أنه تستعين بنادي انترنت، كذلك ممكن أنه يقدم لك على الهجرة عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية. ليس هناك من مشكل أخي الكريم. وضع في الحسبان بأن هناك إجراءات قد تغيرت فيما يتعلق بالتقديم على القرعة الأمريكية. التقديم أكيد يعني هناك دولار لازم
دفعه دولار واحد لازم دفعه للتقديم في القرعة الأمريكية، وهناك بعض الأشياء المهمة أو بعض الشروط المهمة التي لازم أنها تتوفر في الذي يريد التقديم على القرعة الأمريكية. هذا للتأكيد أخي الكريم وبالتوفيق. أنتقل للأخت لمياء تقول: شكرا أخي جلال على التوضيحات. للذين ليس لديهم دبلوم أو صناعة يمكن أن يشتغلوا في أي شغل حر، وجزاك الله على مجهوداتك وشرحك. أنا متتبعة من المغرب. مرحبا بك الأخت لمياء، وتشكري على أيها تعليق محترم من طرفك. إذا سبق لنا أننا وضحنا بأن المهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية في حالة أنه ليس لديه دبلوم مثلا أو لديه خبرة في مهنة أو مجال ما، فممكن أن يفرض ذاته في أعمال حرة وهي متوفرة، وفرص العمل هي متوفرة بشكل كبير بالولايات المتحدة الأمريكية. وأجدد كذلك التحية للأخت لمياء، وأتمنى أن تكونين دوما في الموعد كمتتبعة وفية، وأشكرك دوما على التعليق المحترمة من طرفك، وبالتوفيق ومرحبا بك دوما في القناة. أنتقل للأخ عمر أيت الخدي يقول: السلام عليكم، شكرا جزيلا أستاذ جلال. وعليكم السلام. المشكل في المواعيد لم تبدأ بعد في المغرب. إذا أخي عمر أيت الخدي لا داعي للقلق، سبق لي أنني وضحت نقاط مهمة وشرح مفصل وتحليل أكيد مفصل عن النشرات الشهرية التي توضح لنا مسار المواعيد والمقابلات المستقبلية. لا داعي للقلق أخي الكريم. وأكيد المغرب من ضمن الدول التي تنتسب لإفريقيا، وأكيد بالنسبة للإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يتوصلوا بالموعد والمقابلات بالسفارات أو القنصلية الأمريكية بمدينة الدار البيضاء بالمغرب، أكيد سوف يلبى لهم الطلب إن شاء الله عما قريب. ليس هناك من مشكل أخي الكريم. وأكيد مسار القرعة الأمريكية لسنة 2026 يسير في مسار منظم، ليس هناك من مشكل، وهذا للتأكيد أخي عمر. انتقل للأخ جي أم يقول: السلام عليكم أخ جلال. وعليكم السلام. تحية لك وتحية لك خالصة. أنا أب ذلك الشاب الذي هو مصدوم ورقمه حوالي 22,000. وأخيرا أخي جلال، وفي هذه النشرة الأخيرة وجد رقمه. هل هذا يعتبر أمرا جيدا ينقصه سوى تحديد يوم المقابلة أم ماذا؟ بعد نورنا، الله يرحم لك الوالدين وأصلح الله أبنائك إن شاء الله. أنتظر جوابك في الفيديو المقبل، وأنا دائما أتابعك. تحية لك مرة أخرى وتحية خالصة لك أخي. إذا هنا سبق لي أنني وضحت لازم فقط الصبر. ريثما يحين الدور على كل أخت أو أخ فائزين بالقرعة الأمريكية. أكيد عندما يصدر الكاس نمبر أو رقم الفائز في النشرة، فهذا يؤشر بأنه سوف يتوصل برسالة الموعد والمقابلة سواء عن قرب أو عن بعد. أنت كما تفضلت الابن الكاس نمبر الذي يخصه وهو 22,000 فقط، ينتظر يعني تحديد يعني المقابلة التي تخصه، أي يتوصل برسالة الموعد. إذا صبرا جميلا، ولازم أننا نصبر، لأنه ما دام الكاس نمبر الذي يتعلق بالابن قد صدر في النشرة، فهذا يؤشر ويوضح لنا بأنه سوف يتوصل برسالة الموعد والمقابلة. ولكن أنا لا أجزم أو أؤكد عن تاريخ التوصل بالموعد، فقط عليه الانتظار مثله ومثل الإخوة الذين تصدر أرقامهم في النشرات الشهرية. هذا للتأكيد. ولا بأس في حالة أنه لديكم مستجدات، فلا بأس أن تباشروها معنا عبر القناة لكي نطمئن عليكم ولكي نعرف هل الابن توصل بالموعد. هذا للتأكيد. ممكن أن توضح لنا أخي جنسيتكم من أي بلد أنتم؟ وهذا إن شاء الله يوضح لي كل ما هو مهم يخص الابن مستقبلا، لكي نتابع معه ملفه إلى أن يصل إلى بر الأمان. وبالتوفيق ومرحبا بك. انتقل للأخت لبنى تقول: سلام أستاذ جلال. وعليكم السلام. شكرا لك على ما تقدمه لنا من معلومات ونصائح.
العفو وجزاك الله خيرا، وأنت من أهل الجزاء. أنا متابعة لك منذ مدة طويلة. هل فيزا الزواج إلى الولايات المتحدة تأخذ وقتا طويلا في الإجراءات؟ وشكرا. إذا الأخت لبنى، بالنسبة لشمل الأزواج إلى أمريكا، أكيد تعطى له الأولوية، لا تأخذ وقتا طويلا، بل هناك فارق ما بين الذي هو مقدم للزوج عن طريق الجرين كارد والذي هو مقدم عن طريق الجنسية الأمريكية. ونؤكد على العموم، سواء قدمنا عن طريق الجرين كارد أو قدمنا عن طريق الجنسية الأمريكية للزوجة أو الزوج إلى الولايات المتحدة، فأكيد المدة لن تطول. ونؤكد بأن أغلبية من يتحصلون على فيزا لم شمل عائلي سوف نجد فئة لم شمل الأزواج إلى الولايات المتحدة، لأنها تعطى لها الأولوية، والملف لا يأخذ يعني مدة طويلة كدراسة ومعالجة لدى مصالح الهجرة. قد تصل المدة كأقصى حد على حسب الظروف التي يسير أو تسير فيها إجراءات الملف لدى دوائر الهجرة بأمريكا، من سنتان إلى سنتان ونصف، هذا للتأكيد. وبالتوفيق. وأكتفي بهذا القدر من الأسئلة، وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة، محتواها كامل وشامل عن الهجر والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا في القناة. وإلى لديكم أيها تساؤل فأنا لا أستثني منكم أحدا، هذا للتأكيد. وأؤكد بأنني قد تأخرت بعض الشيء على بعض الإخوة والأخوات الذين هم طارحون للأسئلة عبر القناة، وهذا عائد للبرامج التي أقوم يعني بتنزيلها عبر القناة. وكذلك لا تنسوا بأنه لدي كذلك حياة ووقت يخصني ويخص الأهل، لازم أنكم تقدروا الظروف. المهم أنا دوما معكم، أستقبل التعليق الخاص بكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.